بسم الله والحمد لله وبعد. للصيام تأثير أكيد ظاهر على الجوارح، كما أنه مؤثر في البدن. وكما هو معلوم أن شرعية الصوم لتحقيق التقوى، كما قال الرب عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ويكون تحقيق التقوى بالحفاظ على أوامر الرب عز وجل ونواهيه، فيمتثل الأمر وينتهى عما نهي عنه بل يجتنب. ولذلك الصيام أو الصائم من أهم الأمور التي يجب أن يراعيها، زيادة على أن يمتنع عن المفطرات، فإنه يمتنع عن المؤثرات التي هي منقصات للأجر، من نظر لحرام أو سماع لمحرم أو نطق محرم أو نحو ذلك. ولذلك يجب أن يكون أثر الصيام على الجوارح ظاهر على الصائم. وهذا السر والله أعلم في قول النبي صلى الله عليه وسلم: رب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش، ورب صائم حظه من صيامه السهر، ورب قائم حظه من قيامه السهر والتعب. فقوله حظه من صيامه الجوع والعطش أي أنه امتنع عن الطعام والشراب، ولكن لم يحقق الثمرة المرجوة التي يحسن أن يقطفها الصائم، والتي هي أن يخرج بعد هذا الشهر قد هذب أخلاقه، قد ازداد تقوى، قد أصلح كل خلل فيه، قد أصلح كل فساد، قد أتم كل نقص، قد امتنع عن كل أمر يذم به بقاؤه عنده. ولذلك كان السلف يؤكدون على هذا المعنى، ومن ذلك قول ابن الحنفية رحمه الله، وهو ابن لعلي بن أبي طالب، قال: إذا صمت ليصم سمعك وبصرك ولسانك وبدنك، ولا تجعل يوم صومك كمثل يوم فطرك. فهذا تأكيد على صيام الجوارح، وعلى أن يكون للصيام تأثيرا ظاهرا في جوارح الإنسان. وكما قال بعضهم: ليس الصيام بترك الطعام والشراب، إنما الصيام بترك اللغو والرفث والكذب، وغيرها من أقاويل جاءت مسندة مأثورة عن غير واحد من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم ومن بعدهم. الخلاصة: اجعل من يوم صومك يوما تتميز فيه وتحقق الشخصية الإسلامية المطلوبة. حافظ على أقوالك، انتقي أطيب الكلام، امتنع عن الكذب، عن الغيبة، عن أذية الناس، عن الصخب، عن الرفث، النظر، اقصر نظرك عن فضول النظر وعما لا يحل. سمعك كذلك ننزهه عما لا يليق وعما يحرم. أسأل الله يوفقنا وإياكم لكل خير. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.